عسلامة ومرحبا بكم في بنة جديدة ووصفة جديدة. اليوم باش نعملوا مع بعضنا كيف ما تراو مصلي بالحوت، حاجة تنورلنا وجوهنا كي يبداو عنا ضياف ولا حتى لينا احنا نود روحنا بشوية حوت. اول حاجة نبداو نحضروا الخليط متاع الفاح متاعنا اللي هو عبارة على 100 مليلتر زيت مع مغرفة صغيرة معبية بالباهي ملح مع شوية فلفل أكحل، ونزيدوا معاهم تابل، مش تابلو كروية، تابل اكاهو، خاطر الحوت ديما يجي معها التابل ابن من تابلو كروية. بعد نزيدوا معاهم شوية كمون وكركم ونخلطوا مليح مليح حتى يمتزج الخليط عنا. هذه اول كتاب في الوصفة متاعنا اليوم. نتعداو بعد الخضرة اللي قصيتها وحضرتها باش جوست نعملها المونتاج. قصيت البصل بحجم كبير اما جويد، والطماطم قصيتها دور، والبطاطا قصيتها بالسكينة المجرحة، وعملت زوز رونديلات قارص معهم زوز ولا 3 اوراق رند وسنتين ولا 3 ثوم ونقسموهم صغار، والفلفل كيف نقسموه رونديلات. انا لقيت عندي كان قرن واحد، هذاك علاش عملت شويه. نبداو في المونتاج. اول حاجه نحطوها ملوطه هي البطاطا، خاطر اكثر حاجه لازمها تطيب ولازم الماء كي يهبط عليها الكل. ومن بعد نحطوا فوق منها البصل باش يسيب الماء متاعو والبنه متاعو، ومن بعد نحطوا الحوت فوق منهم باش زيد الحوت يهبط البنه متاعو فوق البصل والبطاطا، وميم طون يكون من فوق قريب للنار متاع الفور ويحمر لنا من فوق هكا، يعمل شويه تبشميطه ولا شويه صغيره. ونزيدوا فوق منهم القارص من غير لا نعصروه على خاطر يعمل المراره، جوست نحطوا رونديلات باش يسيبوا بنا. والطماطم نحطوها من فوق تتذبل وتدخل في الخليط من لوطه واحده. من بعد نصبوا عليهم الفحات اللي حضرناهم من الاول، انا نسيت ما خلطتهمش قبل ما نصبهم، انتم خلطوهم. ومن بعد نزيدوا عليهم قدر الصحفه هذيك ماء، ونحاولوا نغموا البطاطا 100%، ندخلهم الفور على حرارة قوية على الاخر باش الماء يغلي فيسا. دوب ما تطيب البطاطا نخرجوهم، كان احمر الفور الحوت من الفوق نقصوا عليه النار من فوق ونخليوه كان ملوطة. وللتقديم نجم نزيدوا عليهم رشة معدنوس وبصل من فوق، وتنتهي الروسيت نتاعنا هوني. ان شاء الله تكون عجبتكم وان شاء الله تجربوها، وباش تشجعوني ما تنسوش تعملوا لايك وكومنتير على الفيديو وتشتركوا بالقناة باش يجيكم كل فيديو جديد، وبالشفاء والهناء.